الفيديو ده هنتكلم فيه عن حاجة اسمها إليوتيبيال تراكت. إليوتيبيال تراكت ده عبارة عن جزء ثيك سميك يعني من الفاشيا لاتا. ايه هي الفاشيا لاتا؟ هي الديب فاشيا اوف ذا ثاي. هو موجود فين الإليوتيبيال تراكت؟ موجود على اللاترال سايد اوف ذا ثاي من هنا. لو انا جيت حسيت ان هو الحتة دي الاقي عظمة اسمها إيليا كريست، والإيليا كريست عليها تيوبركل اسمه تيوبركل اوف ذا إيليا كريست. التيوبركل ده موجود 5 سم ورا عظمه اسمها anterior superior iliac spine. من التيوبركل اوف ذا iliac كريست الفاشيه لا تنازله بسمك اكبر من العادي اسمه iliotibial tract، تنزل معايا على اللاترال سايد لغايه لما اوصل للابر لاترال اسبكت اوف ذا تيبيا اللي هي العظمه الميديال بتاعت ايه؟ بتاعت اللاك. اوكي، هوصل للابر ميديال سايد upper lateral side of the upper end of the tibia، وكمان بيمسك في اللاترال بوردر بتاع عظمه اسمها باتيلا، وبيمسك في الكبسول برضو بتاع الني جوينت. كل ده اتاتشمنت للإليوتيبيال تراكت. يبقى الإليوتيبيال تراكت ده عباره عن ايه؟ اول حاجه thickened lateral part of the fascia lata. upper attachment ماسك في التيوبركل اوف ذا iliac crest، هنشوفها على العظم دلوقتي. ونازل الإليوتيبيال تراكت ده على اللاترال سايد اوف ذا ثاي، وبعدين يوصل لل upper lateral aspect of the tibia زائد اللاترال بوردر اوف باتيلا. يعني هو نازل بيبقى more anterior. لو احنا قسمنا الني جوينت بالعرض بالظبط الى نص امامي ونص خلفي، اللور بارت اوف iliotibial تراكت راح للني في النص الامامي، بحيث ان احنا لما نشد عليه بيعمل ايه في الني جوينت؟ ما دام قدام يعمل اكستنشن، هيعمل اكستنشن. طب هو الإليوتيبيال تراكت بيتشد عليه ازاي؟ يقول لي اصله بيستقبل عضلتين، عضله صغيره من قدام اسمها تنسور فاشيا لاتا، وعضله كبيره من ورا اسمها جلوتياس ماكسيمس. العضلتين دول يشدوا عليه فيفرد الركبه تحت. في كمان اكشن تاني بيتعمل عن طريق الشد على الإليوتيبيال تراكت دوت، ان انا لما اشد على الإليوتيبيال تراكت هعمل اكستنشن للني جوينت، وكمان برفع التيبيا لفوق لان انا ماسك في التيبيا، ارفع التيبيا لفوق فالابر اند بتاعها يبقى ان تايت كونكشن او كونتاكت مع اللور اند اوف فيمر. يعني ايه تايت؟ يعني جامد، سندين على بعض جامد، وهما الاثنين يرفعوا نفسهم لفوق. التيبيا بترفع الفيمر لفوق فالابر اند اوف فيمر يبقى ان تايت كونكشن مع الهيب بون. فعشان كده الإليوتيبيال تراكت ده لما نشد عليه بيعمل ستابيلايزيشن او سبورت هنا وهنا. طيب انا قلت ان في عضلتين ماسكين فيه اللي هم التنسور فاشيا لاتا والجلوتياس ماكسيمس. لما يشدوا هما الاثنين عليه بيعملوا اكستنشن في الني، يشدوا اكتر ياخدوا اللاترال سايد اوف تيبيا لاترالي، لان هما موجودين الإليوتيبيال تراكت ده لاترال، فيشد التيبيا لاترالي فيبعد رجلي كده هون عن الميد لاين. الحركه دي اسمها ابدكشن، بعمل ابدكشن للثاي. وعشان كده بيسموا التنسور فاشيا لاتا والجلوتياس ماكسيمس والإليوتيبيال تراكت جريت دلتويد اوف ذا لور ليمب، لان هم شبيه بالدلتويد اللي هنا اللي كان بتعمل ابدكشن هنا. اوكي، اشوفكم فيديو تاني ان شاء الله. طيب دلوقتي هوريكم الاتاتشمنت اوف إليوتيبيال تراكت. بعد ما شفتوا على جسمي هنشوف الاتاتشمنت جاي منين. الحته دي اسمها إيلياك كريست، ده الابر بوردر بتاع الهيب بون. والإيلياك كريست في عندنا هنا حاجه اسمها البروز ده اسمه anterior superior iliac spine. والإيلياك كريست ليه اوتر ليب وليه انر ليب، شفه خارجيه اوتر ليب وانر ليب. 5 سم ورا الانتيريور سوبيريور iliac spine هنا الحته الخشنه العاليه دي اسمها تيوبركل اوف ذا إيلياك كريست. من التيوبركل اوف ذا إيلياك كريست هينزل الإليوتيبيال تراكت على اللاترال سايد اوف ثاي لغايه ما يوصل للابر بارت اوف لاترال سايد اوف تيبيا زائد عظمه اماميه اسمها باتيلا. فهنلاقي ان الإليوتيبيال تراكت وهو نازل على اللاترال سايد اوف ثاي بيرحل نفسه يروح انتيرولي شويه هنا اهو، وده يخليه لما يتشد عليه بدل ما يبقى بيعمل فليكشن لا بيعمل اكستنشن. مش بس بيعمل اكستنشن ويثبت وضع الني في الوضع ده، فيقول لك كانه سبلنت، كان انت عامل رباط ضاغط على الركبه مثبتها بالشد ده. طب هو الإليوتيبيال تراكت بيتشد كده ازاي؟ يقول لي بعضلتين، عضله جايه من قدام من هنا طالعه من الحته دي اللي هي الاوتر ليب اوف إيلياك كريست قدام التيوبركل بين الانتيريور سوبيريور إيلياك سباين والتيوبركل، اسمها تنسور فاشيا لاتا ماسكه فيه من قدام. ومن هنا الحته دي زائد عظمه اسمها سيكرم في جلوتياس ماكسيموس ماسكه فيه من ورا. العضلتين دول يشدوا عليه فيشد على التيبيا هنا اهو، بدل ما تبقى فليكسد لا بيقعد يشد فيه لغايه ما يبقى اكستنشن. طيب مش بس اكستنشن،
ده الشده بتاعته كمان بتخلي التيبيا تزق الفيمر ويبقوا ان كونتاكت مع بعض. كل ما يكون العظمتين تايت مع بعض كل ما يكون الجوينت ستيبل، فدي بتزود الاستابيليتي او بتعمل سبورت او فيكسيشن او ستيدي ني جوينت. ونفس الحكايه بتحصل هنا. فلما التيبيا تزق الفيمر اللي فوق يبقى الهيد اوف فيمر بتبقى دايركت كونتاكت مع الاستابيولم تايت بينهم، يبقى في الاليوتيبيال تراكت اللي تيجي تشد فيه بيعمل ستابيلايزيشن هنا وهنا. واخر حاجه بيعملها لي ان هو بيشد، طبعا هو نازل لي كده العضلتين بيشدوا لفوق فيحركوا اللاترال سيرفيس اوف ابر اند اوف تيبيا لبره. الحركه دي اسمها ايه؟ حصل ايه هنا؟ يقول لي حصل هنا ابدكشن عند الجوينت ده. مجرد ان جبت الفيمر كده حصل ابدكشن عند الشولدر ده زي ما شفناه على جسمي. يبقى كده خلصنا الموضوع بتاع الاليو تيبيال تراكت. شكرا، نشوفكم الفيديو جاي. دلوقتي عايز اعلمكم حاجه جديده اللي هي يعني ايه انجوينال ليجمنت. تعالوا نبص العظمه دي، العظمه دي اسمها هيب بون. لما احط الهيب بون على جسمي هتبقى كده في المكان ده، تمام؟ طيب هنيجي بعد كده ونقول ان في عضله في البطن اسمها اكسترنال ابدومينال اوبليك ماسل، ليها ابونيروز. هو نفسه الابونيروز اللي استعملنا الابر بارت منه في الاوريجين اوف ستيرنوكوستال هيد او بيكتوراليس ميجر. تعالوا بقى في اللور بارت منه هيعمل لي ايه؟ يقول لي الابونيروز دوت اللور بوردر بتاعه ما بين الحته دي اسمها anterior superior iliac spine، والتيوبريكل ده اسمه pubic tubercle. اللور بوردر اوف ذا aponeurosis of the external abdominal oblique هيتين على نفسه. فلما نبص من جوه هنلاقيه، شايفين اللور بوردر بتاعه عامل ايه؟ متني لفوق كده. طيب هنا دي الفولدد لور بوردر بتاع الابونيروز ده، فولدد يعني متني كده، هيعمل حاجه اسمها ايه؟ inguinal ligament which is attached between anterior superior iliac spine و pubic tubercle. طب تعالوا نشوف الليجمنت دي بتعمل ايه من ورا. اولا بطول الابونيروزز هي فولدد لفوق. هنيجي على الميديال بارت بتاع الليجمنت هنلاقيه extended backward وعامل لي مثلث. الاكستنشن باكورد ده مثلث اسمه lacunar part of inguinal ligament. يبقى medial end of the inguinal ligament extend backward ويعمل لي، انا كده بص من ورا الابونيروز كده، كنا باصين من قدام مش شايفين حاجه، لكن من behind هنلاقي ان الليجمنت هي عباره عن folded lower border بتاع الابونيروزز. وعندي كمان هنا هو الميديال اند اوف ذا ليجمنت extend backward وعامل لي مثلث. شايفين المثلث ده؟ اسمه lacunar part of inguinal ligament. الايبكس بتاع المثلث عند البيبك تيوبركل والبيز فري. اوكي؟ طيب ايه دي بقى؟ ده اكستنشن جاي من البوستيرو بوردر بتاع اللاكينار ليجمنت ماسك في البكتينيال لاين. اللاكينار ليجمنت ما بين الانجوينال والبكتينيال لاين. البوستيرو بوردر بتاعها اكستند لاترالي ويعمل حاجه اسمها بكتينيال ليجمنت. يبقى دي اسمها ايه؟ بطولها انجوينال ليجمنت، وده لاكيونار ليجمنت نوصفه مع بعض مثلث extend backward من الباك of the medial end of inguinal ligament. ليه ايبكس عندي البيبك تيوبركل اهي ماسك فيها الايبكس بتاع اللاكيونار بارت، وليها بوستيرو بوردر ماسك في البكتينيال لاين، ده اسمه بكتينيال لاين. وبعد كده هو بقى ليها فري بيز، المثلث ده ليه فري بيز اللي هو ده. طيب ده هنا ايه ده؟ ده اكستنشن من البوستيرو بوردر اوف لاكيونار بارت، عمل ليجمنت اسمها باسم اللاين اللي ماسكين فيه بكتينيال ليجمنت. طيب الحته دي هنا مكان صباعي دي حاجه اسمها فيمورال رينج. فيمورال رينج ده بيبقى الابر اوبننج بتاع حاجه اسمها فيمورال كانال في اللور ليم. طب الفيمورال رينج دي لو عايزين نقول حدودها من قدامها، طبعا انا كده ورا الابونيوروزس يعني كده انتيرو كده بوستيريو. انتيرو للانجوانا ليجمنت نفسها، وبوستيرولي الحته دي اسمها بكتينيال ليجمنت، وميديالي بيز اوف لاكينار ليجمنت، يعني 3 ليجمنتس حوالين الرينج. لكن لاترالي فين، الفين اسمه ايه؟ فيمورال فين. والفيمورال فين هنا لما يزيد فيه كميه الدم امتى؟ لما اجري الفينس ريتيرن فيه يزيد فالفين يريح على الكنال الميديال لي اللي الابر اند بتاعها اسمه فيمورال رينج. يبقى انا دلوقتي عرفت كمان الباوندريز بتاع حاجه اسمها فيمورال رينج، هي الابر اوبننج بتاعت كنال اسمها فيمورال ايه؟ كنال، هنعرفها مع الفيمورال شيس. اوكي؟ تمام، الى اللقاء مع فيديو قادم باذن الله، ربنا معكم.